السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ هاني مزيان، كلشي بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد مع نهار جديد. اللهم بارك. اول نعجة كتولد ليا في العيدودي، كتولد الولده الثانية في العام. واحد الوقيته كنت تعرق الحولي على الغلم كتعمر. شحال من واحد ديال لا خاص الغلم تولد غير ولده وحده في العام، بارك عليها باش تجي والده في شهر 10. هذاك غلط. الغلم تولد جوج مرات في العام، يلا غتاكل الرباح ديالك. تبارك الله راه ولدت ليا جوج حوليات، اللهم بارك. شوف سبحان الله العظيم، الرجيلات الفيام. ها انت شو هذه سبحان الله العظيم شنو فيها هي الدميعه، شوف بحال بوها سبحان الله العظيم. شوف من هنايا الرجيلات تما كاملين. انا عزت هي راه مليحة. هادو جوج حوليات، جوج حوليات تبارك الله. هادو حوليات، جوج حوليات. كانت واحد الحوليه راه عندها خارجه مع الغلم، غادي نربيها ان شاء الله. وهذه الولده الثانية في العام. راه هنا بنادم اللي بغى ياكل شوية ديال الخبز يخلي النعجه تولد ليه جوج ولدات في العام، غير يكون مهلي فيها. حاط لها العلف، راه كالت العلف ديالها. دابا ما غاديش تبقى تخرج هذه، ولا لا خرجت غادي تخرج، ولكن الولاد عندها ما غاديش يخرجوا. تخرج وتجي تعلف، ضروري من العلف. علاش؟ حيت متومة، واخا ما تكونش متومة ضروري نعاونها بشوية ديال العلف باش دير الحليب لوليداتها. سبحان الله العظيم. شوف الدميعه اللي فيها والرجيلات اللي فيها تبارك الله. غير انت الحولي اللي كاين دابا راه غادي تبدا دابا الغلم. دابا هنا فين غادي تبدا تولد الولده الثانية. دابا عندي الغلم في هاد السيمانة غادي تبدا تولد. ماشي السيمانة ماشي في السيمانة غتولد كاملة، لا. غتولد مهم في هاد دابا في هاد الوقيته ديالها هي اللي غادا تولد فيها. المهم في هاد شهر 5 كامل غدوز ولاده ان شاء الله. ما كاينش بزاف، كاينين شي 15 نعجة ولا. المهم انا ما مأكدش مزيان. المهم اللي مأكد منه 10 النعجات دايرين الدرع، 10 النعجات دايرين الدرع. هذه اول وحده كتولد في العيدودي. الولده الثانية اول نعجة كتولد الولده في العيدودي، اول وحده. وتحياتي الخوش واللهم بارك تبارك الله. حوليات زوينات رطيبات خارجين لباهم وامهم. شوف تبارك الله راه زادو قبيلة مع ديك الجوج شي ثلاثة. جيت نخرج الغلم لقيتها والده، فركتي لها وليداتها عاد باش جمعتهم لها. انت الرطوبيه تبارك الله ما كايناش، الزغبه الحرشه. شوف انت اللهم بارك. شوف الزويوقات اللي فيها تبارك الله راه ديال التربية، اللهم بارك. كاع الحوليه اللي زوينة راه غادي نربيها ان شاء الله، واخا تكون مازوزيه ماشي مشكل، نعزل منهم بحال هادي بحال هادي ما تساهلش، ونشوفوا الخدمة ديالها كي غتجي ان شاء الله. ما نسبقوش الاحداث، هذا هو اللي كاين، ما نسبقوش الاحداث نقولوا هادي غتربى، ما عرفنا شنو غادي يكتب لنا الله. الا كانت مكتبه في الرزق راه غادي تبقى، ما كانتش مكتبه في الرزق راه كاينين الحوليات تبارك الله. ولا دابا هادي خاصها تعلف باش تعمر في هذا الشهر ان شاء الله، غادي نشوفوها. شوف تبارك الله. شوف الطولة، شوف الودن، التشبيده ديال الودن، الودن كاينه طويلة. هذا هو الاصيل الحر، كتكون الودن طويلة. الرجلين شوف تبارك الله الرجلين كي دايرين غلاض فاصلة. هنا فين بغيت نعزل، يا اما نعزل الحوليه نربيها ولا نعزل الخروف نربيه. نشوف الفاصل ديال الخروف، ديما الخروف اللي كيتزاد عوج من المثلان ديالو عارفين راه غيجي غليظ. كاع اللي كيتزاد عوج من رجليه ولا داك الشيء راه غيجي غليظ تبارك الله ويجي مليح. كيما واحد الحوليه راه كنت وريتها لكم شحال هادي، راه غنصورها لكم غنربيها حتى هي. وهذا هو اللي كاين الخوت، دعواتكم معنا الله يدير الخير. هذه اللي زادت ديك النهار هي مع الحوليات، هذا هو اللي زاد ديك النهار الخريف الحوليات تبارك الله. فينا هو نخرجوه هادو حوليات رابطهم، وراه واحد وحده صدقت فيهم ضارة. هذيك صدقت ضارة وبعتها لواحد الصديق، وصدقت ضارة يلاه غادي نعيط ليه، ما عرفتش امتى تسربت لي عاد الخرفان، عمرت صغيرة. كانت واحد النهار خرجت لي عاد الحولي هنايا يمكن عمرها، يلاه غادي نعيط ليه نقول ليه كان واخدها من عندي، ولكن غادي نقول ليه راه عمرت. هذا وليد زاد ديك النهار تبارك الله. شوف ها هو الحوليه هذا باش يقرب لي باش يتجبد. شوف تبارك الله الدميعات هذا كما قال لي شحال من في ال commentaire قال لي راه كيشبه لجدو امو هي عندها داكشي، ولكن جا الشبه لجدو بزاف في الدمعات. باه جدو كان عنده الدمعات بحال ما هكا، هذا راه خارج جدو تبارك الله، لا في الدين لا في كل شيء تبارك الله. الله يكمل بخير. هذا هو اللي كاين. الخرفان ديال العيد راه ما فينا ما. غندير لكم في شي فيديو شي نهار تشوفوهم. بدريين تبارك الله راه كاملين فينا الحليب هادو. الله يجيب التيسير، هذا هو اللي كاين اخوت. الحمد لله ما كاين لا حبوب لا والو، هذا هو اللي مزيان. بعدا راه ما كاينش الحبوب عندي في الخرفان، ما ناش عندي الحبوب، ونطلبوا الله يكمل بخير حتى يديوهم ماليهم. راه الاكثر يتباعوا، ما بقاش بزاف، ما بقاوش شي 6 واقيلا ولا 7. الله يوصلهم على هاد المال اللي يكونوا بخير وعلى خير. هذا هو اللي كاين. كاين اللي باقي ما درش ليه الثمن، كاين اللي درت ليه الثمن. ايوا النعيجه هي هادي. المهم فين ما ولدت شي نعيجه راه غادي نشاركها معكم وتشوفوها كما كانت. شوفوا الزيادات اللي كتزيد دابا، وهذا هو اللي كاين. ما غاديش يبقاو يخرجوا واخرى يفرش شادو هنايا، يبقى مشدود هنايا، يبقاو يعلفوا. تبارك الله الزواقات اللي جاو عنده في رجلو، العوينات اجدو سبحان الله العظيم، رجيلات الزين تبارك الله، الزين راه حابو مولانا. شوف هادي سي تبارك الله، انت راه واحد اليومين هذاك راه شو امتى لحتو هذاك النهار في الزين، راه لحتو لكم. شوف تبارك الله دابا كي ولا هادو راه يلاه زادو، راه نهار غيتوقدوا راه غادي نوريكم الفيديو ديالهم كي داير، غادي تشوفوهم كي غيبانوا. راه كل مرة نصورهم لكم باش تشوفوا واش كاينه الزيادة ولا ما كاينه الزيادة تبارك الله. واخا شويميين وجاو في الوقت دابا صعيبة شوية، خاصة هنا فين تعاون الغلم هنا. الا اللي ولدت عنده شي نعجة يعاونها بالعلف، لحقاش الوقت صعيبة قاصحة شوية. ضروري ما نقولوش لا صافي راه كاين انتفات في البلاد غير ندفعوها فيها ولا داك، لا نعاونوا بالعلف، ضروري نعاونوا بالعلف. وراه قول حنا العام كامل حنا كنعلفوا. الله يدير شي تاويل والله يعطينا شي عام يكون زين ان شاء الله. العام الجاي نساو في هذا العام اللي داز، واخا داز شوية صعيب الحمد لله، هذا هو اللي مكتاب. حوليات كاين فين هادو كاملين فينا الحليب، راه ما كاينش اللي كاصافين تبارك الله. نقول لك كي جاكم، كاين حوليات زوينات، وباغي انا عندي حوليات برا في مع الغلم، حوليات ملاحات. راه واحد القضية الخوت، الحوليات اللي سرحوا في الربيع جاو ملح من هادو اللي هنايا اللي ما واكلينش الربيع، واخا ما عالفين ما والو جاو ملح منهم. علاش؟ الربيع راه كيعاون في العلف. الربيع واخا تسرح فيه غير شهر، الربيع راه مزيان. الغلم كتغلاض عليه اول حاجة، كتدمي عليه، كتكي عليه كضربيها. شو دابا كتناطحو بالحرام. هادو كاملين بياضيات هنايا ابنات الحليب. شوف شنو دايرين ليه، ما بغيتش نخرجوا عددي غتبقى تنطح فيه. دخلنا عاد هادو غنشوف المشكلة كيفاش. شامين فيه الريحة، ماشي منهم، ماشي منهم، عارفين صغاور. دابا كيتخشى تحت منهم يرضعهم. شوف كيتخشى تحت منهم ما كينطحوه. دابا تجي مو غادي نطلقوا عندها ان شاء الله. مرا حوليه اول ليها ولدها هذه. والله يجيب تيسير اخوت، وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم. هذا هو الناس اللي كنصور لكم شحال هادي. شوف تبارك الله كي ولا، اللهم بارك، خرفان ملاح، كاين الاصل. الله يسر المولاه. هادو واحد السيد الحجرة ديالو ثقيلة، الله يسر ليه والله يدخلوا عليه بالصحة والسلامة يا ربي. خادم عندي ثلاثة، خادم عندي ثلاثة، كل عام كياخذ من عندي 3 4 تبارك الله. هذا العام خدا مع 3، خدا هذا تا هو فينا، هو اللي كياكل هذا الكبير خرفان تبارك الله. هادو راه كنا كنواكلين هذا الربيع، راه غتشوفوا حاجة اخرى، ولكن العام ماشي هو داك. المهم الخوت، شكرا بزاف على الدعم ديالكم، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. الله يدير خير.